والله شباب، اليوم عندي تحدي صعب، تحدي اصيد 25 سمكة باقل من ساعتين. شوفوني اقدر اكمل هذا التحدي ساعتين اصيد 25 سمكة لو لا؟ اذا خسرت التحدي بعد ما الزم سنارة بحياتي. خليكم ويا الفيديو وشوف لي لقطات من الفيديو. هاي السالفة شباب. هاي السالفة شباب. هسه دخلنا مكاننا الجديد، طبعا مليان سمك هذا. ان شاء الله هنا يكمل التحدي ان شاء الله. تحدي باول ذبة بهذا المكان. يا الله، طبعا اكو نتيجة. يا الله، شباب، هاي أول ذبة وأول سمكة من التحدي اللي هي 25 سمكة بأقل من ساعة واحدة. صغيرة، حتى لو كبار نرجعهن، لا احنا مجرد بس للتحدي. خليكم ويا الفيديو شباب. وهاي ثاني ذبة. هاي الثانية هم صغيرة ترجع. هاي الثالثة، الذبة الثالثة. يا الله، يا الله، هاي الثالثة شباب ترجع. هاي الذبة الرابعة. يا الله، طبعا هسه ثبت الكاميرا، هيك تصور بيدي. يا الله، يا شباب، وهاي ذبة الرابعة خلتي. يا الله، هاي الرابعة كلها بلطي. ترجع. الله، وهاي الذبة الخامسة. راجع. على طار الضوجة، ما دام هسه جاي اصيد وحيدي، ماكو دائما وحيداني. اسمع لي هذا الموال. اسمع اسمع. هاي الخامسة شباب. خليك الفيديو. اي شباب، لو وصلت لي جاي خلي like واشتراك بالقناة حتى تخلينا نستمر وننزل لكم فيديوهات ومغامرات ان شاء الله. واذا تحبون نسوي لكم مغامرة البحث عن اعشاش البلابل اكتبولنا بالتعليقات. ويلا خلينا نكمل التحدي. يا الله، هاي السادسة شباب. اي شباب، راح اوقف الفيديو، اشيل الكاميرا بيدي وراح اسرع لكم الفيديو. خليكم وياي ومشاهدة ممتعة. شباب، وهاي السادسة، هاي السابعة، هاي الثامنة، وهاي التاسعة. يا الله، هاي العاشرة. بسم الله، هاي 11، 12، هاي 13، وين وصلنا؟ هاي 14. يا الله، هاي 15، هاي 17، هاي 18، هاي 19. يا الله، هاي 18. وهاي 20. بعد لنا 5 شباب. 21. وين وصلنا؟ 22 ل 23. 23 هاي. هاي 24. هاي 25. اي والله، هاي 25 شباب. تم التحدي. هنا تم التحدي. بابو ذني قررت اخذهن، بس لا ذني بس للتحدي، اصيد وارجحهن. تحدينا والتحدي بس اصيد ما اخذ. شوف هاي كبيرة، هاي ترجع، وهاي هم زينة ترجع. إذا وصلتني هنا شباب لا تنسون ال like والاشتراك، وحمسونا بال like والاشتراك حتى نستمر وياكم وننزلكم مغامرات، تحديات، بحث عن اعشاش البلابل. علق شنو من مغامرة تريد للفيديو الجاي، وخلي اسمك ان شاء الله بالفيديو. اذا علقت اريد البحث عن اعشاش البلابل راح اخلي تعليقك وتصير المغامرة باسمك. لا تنسون ال like شباب. تحياتي.